guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. هالمرة صباح الخير زابطة. الساعة 12 إلا 10 دقايق. عندنا interview اليوم على صباح الخير يا عرب على MBC. فيكم تشوفونا by the way بعد ساعة تقريبا. So تعالوا احكي لكم اليوم عن ال outfit شوي، بما انه خلص صرنا فايزين نحن وعندنا جائزة وهيك، خلص الموضوع كثير تغير. So ال outfit اليوم عبارة عن هذا ال outfit، heels ابيض مع قميص ابيض، وهذا البنطلون pink مع هاي الشنطة. خليني احكي لكم شوي عن شنطايتي. هاي الشنطة ما في منها غير ثلاثة، لما اشتريتها حكوا لي انه ما في منها غير ثلاثة، واحدة معي وتنتين على شيء فيكم تشتروها. المهم ال look اليوم كتير حبيت، كنت حابة البس معه shoes، بس حسيت انه هيك شوي انه خلص يعني انتم معكم جائزة البسوا كعب، عرفتوا كيف؟ امزح معكم يا جماعة. So اليوم عندنا interview، كتير كتير متحمسة. فقت 10 خلصت هلا، يعني في اسرع من هيك مستحيل، وكان فيني اخلص ابكر بس لين كانت عم تسوي شعرها واخذ السشوار. ف بدي اياكم تحضرونا live، رح تكون على الساعة 12:40 بتوقيت الامارات، يعني بعد تقريبا 40 48 دقيقة رح تكون العرض، ونحن عندنا طريق 50 دقيقة فما رح نحضر. عم بمزح معكم. ف yes، احكوا لي رايكم بال outfit. انا كثير كثير عاجبني، حاسه حالي صرت هيك يعني business woman. By the way لابسه ال Cartier، لابسه حلق كثير simple وذهباتي وبس. يلا ننطلق. وكنت حابة اورجيكم outfit لين، بس للاسف انه نفس الشيء، ما في شيء مميز. Okay so طلعنا. الميك اب، انا مشكلتي مو كثير بحب ال makeup ال pink، بس هلا مجبوره. فال makeup ال pink اللي انا بسويه ما بحبه كثير، ما بعرف، بحسه انه ببهتني، بطلع كثير عاجبني. وحدة تصير ظهري بغيابها متغصة Guys احنا هون انا ولين. لين طبعا هلا داخلين live، شوفوا ما احلانا. Okay so نحن صرنا جاهزين، وال interview مع احلى بنات. انا كثير بحب نكون اثنين اثنين، بحس وحده بتستلمني وحده بتستلمني. توازن. توازن. ان شاء الله المقابلة رح تكون كثير حلوة، انا كثير مبسوطة اني معكم، و thank you so much. وشوفوا guys انا كثير عجبتني صورنا كثير، انا خبرت الكل، هلا الكل بيكون عم يستنانا. يلا ترقبوا و let's go. عندي عمري ما يسوى.